يبدو أن الأوامر قد صدرت من الديوان الملكي السعودي الذي يسير بخطوات ثابتة نحو التطبيع العلني للخطباء والمشايخ باتجاه القضية القدس، بدرجة أنكرها غاب نهائيا بخطبة المسجد النبوي اليوم. وفي المسجد الحرام أشار إمام وخطيب المسجد الشيخ ماهر بن حمد المعيقلي إلى قضية القدس على استحياء في أول خطبته فقط، في الوقت الذي تشهد فيه الأراضي الفلسطينية غليان على الأرض ومظاهرات جارفة بعد اعتراف ترامب بالقدس عاصمة للصهاينة المحتلين. واكتفى المعيقلي بجملة واحدة في بداية خطبته عن القدس تناول فيها فقط دور السعودية في التضامن مع المسلمين وحماية مقدساتهم. وقال المعيقلي إن المملكة كانت ولا تزال تؤكد على الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني الكريم، سائلا الله تعالى أن يوفق خادم الحرمين الشريفين وقادة بلاد المسلمين لما فيه خير للإسلام والمسلمين وفق الخطبة. واقتصرت خطبة المعيقلي بعد ذلك على قضية بر الوالدين والوفاء بالعهد. استنكار كبير وانتقادات واسعة شهدتها مواقع التواصل للمعيقلي وخطبته، حيث كان من الأولى بالمسجد الحرمي الذي قبلت المسلمين أن تهتز حوائطه بالدفاع عن القدس ومهاجمة الاحتلال.